عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي في الله، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بصحة جيدة وتكون أموركم على ما يرام. هذه الوصفة إن شاء الله الذين يعانون من السعال كيفما كان، سواء كان السعال عاديا أو شديد، هذه الوصفة هي سهلة ولكن منافعها عديدة. قبل البدء في الوصفة أدعوكم للاشتراك في قناتي وعمل لايك للفيديو وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. نبقى مع الوصفة. نقوم إن شاء الله بإعداد هذه الوصفة. لا نحتاج سوى إلى ملعقة كبيرة من الكمون البلدي الذي نحضره من عند العطار، ونقوم بطحنه في المنزل لنتأكد من خلوه من أي مواد أخرى، ثم نضيف عليه مقدار ملعقتين من زيت الزيتون بهذا الشكل، ونقوم بخلط هذه العناصر جيدا. يؤخذ هذا الخليط مباشرة قبل النوم، ثم نقوم بالتغطية جيدا حتى تقوم هذه الوصفة بفعاليتها المطلوبة. يؤخذ 3 أيام قبل النوم نأخذ هذا الخليط، كل ليلة لمدة 3 أيام نأخذ هذا الخليط، وسوف تشعرون بتحسن، وإن شاء الله سوف يزول السعال ولو كان شديدا. أنا كما تلاحظون هنا تركت الكمون لم أطحنه جيدا، أنا أحبه هكذا بهذا القوام. استعملته مع الزيت، وأنتم يمكنكم طحن الكمون جيدا ثم تضيفونه على زيت الزيتون. هذه الوصفة صدقوني إنها وصفة مجربة وأكيدة وفعالة، نظرا لأنها تحتوي على الكمون كما قلنا الفوائد العديدة، وزيت الزيتون، كما أنها تطرد الغلغم. وإن شاء الله أتمنى أن تجربوا هذه الوصفة ولا تترددوا أبدا بتجربتها. سوف تغنيكم عن أي دواء للسعال، وسوف تبقى عندكم معتمدة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، وإلى وصفة جديدة ومجربة إن شاء الله. مع السلامة.